صباحكم مبروك. ال first vlog ان شاء الله. ما موالفش صراحة كنفيق في هذا الوقت حيت قاصح واحد الجو بارد وما كنديرش suivi في هذا الوقت. غير جات واحد السفر على غفلة مع الصديق ديالي، هادي 7 ديال الصباح، بقات واحد 10 دقايق وصل عندي. داكشي علاش كنحاول ندير suivi ونبارطاجي معكم داكشي كامل. هاد المشي هادي هنا هو صاحبي. داك les vlogs د ال beginners، نتوحش هاد الباكيصه صاحبي. درت مع 7، جا عندي مع 6 قبل قسمين. بلاتي، شحال قلتي؟ شنو قلتي لي نجيب؟ la carte nationale. la carte nationale و 1000 فرانك. و 1000 فرانك. جبت معايا 100 درهم حتى دابزنا في الطريق. الحبيب، من الصباح وانا كندير فيديو، في التالي ما لقيتش راسي كنسجل. دابا ان شاء الله رحنا نشدو الطريق دابا لطنجه. رحنا دخلنا l'autoroute، درت مع صاحبي الوقت، جا هو الوقت، تبارك الله عليه خويا اسماعيل. وخلاص اسماعيل قال لي جيب غير la carte nationale وما تجيب معاك حتى ريال، ودرتها له على قد فمو. غير انا داير 100 درهم secours باش حتى دابزنا في مسنانه ولا شي بلان نرجع في المركوب. عوال عليها، ديما ديروا ال secours، كون معاهم وحضي معاهم. الفيديوهات ديال 2010، ال vlog في يوتيوب او ال beginners. وان شاء الله الله يوصلنا على خير. القنيطرة نشوف. تحياتي. صاحبي زياد، صاحبي هو السبب باش حبست واحد ال business في ال e-commerce. خليت لك le dieu. خليت لك. ما بغاش يكمل، عييت معاه هو، نصحوه اخوتي يرجع. عاد ملي كدير الفلوس، ولكن بانت عليك الفلوس اخي زياد. ها راه في période ديال الريجيم. نمشيو نفطروا في قنيطره ونكملوا ان شاء الله لطنجه. تحياتي، تهلاو لي. اسماعيل. les j'aime. شنو سميتو؟ partage. سميتو عصام. الفطور ديالي خلاص، راني مخربق انا كل شيء. راه خرجنا نفطروا في قنيطره عند زياد اللي شاد الريجيم، سي زياد. انا داير collaboration مع مول المحلابه، راه كلشي على حساب زياد. و stage ال online هي ملي كتمشي لاي بلاصة كتقدر تخدم، ولكن طنجه الصراحة ما كانش عليا نجي لها في هذا الوقت، قاصحة بزاف، واحد الجو قاصح بزاف، ما قديتش عليه. نعوضها مرة اخرى ان شاء الله. صراحة هاد المجيه لطنجه كانت قاصحه، ما je déconseille باش يجي لها الواحد في هذا الجو. عندك ما خرجنا لاين من غير واحد الطويره خفيفة البارح في la corniche ودخلنا بحالنا. الجو الشتا ما بغاتش تحبس، ما عندك فين تخرج. نحاولوا ال vlog الجاي نبدلو. انا غير حيت داير مع راسي كل سيمانه vlog خاص ضروري تلوح. ما كنقلبش على المثالية في يوتيوب حيت غير متشيلي فيه. اللي بغى شي حاجة في ال online coaching باش تطيح ال poids، loseweightwithmiloudi.com، دخل عندي ال site. بغيتي تطلع ليا في les plateformes الاخرين في ال social media، anas.mindset هو ال compte اللي غنبدا نخدم به اكثر، هو اللي غندير لي في ال organique. personal account انس اكس ميلودي، صاحبي اسماعيل علواش. ونتشوفوا في ال vlog الجاي. خاصك شي حاجة في les accessoires Moroccan luxury man، اي qualité بغيتي، من الصغير حتى الكبير، من 100 درهم حتى 7000 8000 درهم، سواء انت بنت سوا دري، اي حاجة بغيتيها مرحبا وتسمحوا لنا. تهلاو. قنيطره نتغداو. انا من ديما كتعجبني قنيطره، كيطلعوا لي les publicités ديال الماكله، qualité par rapport ال prix بزاف. yes، قنيطرة احسن بلاصة ديال الماكلة صراحه، لا في الثمن لا في ال qualité. ما يمكنش تطلع لي شي publicité، راه ما يمكنش، ما يمكنش. سمحوا لنا، شافوا على ال vlog. ما يمكنش، ما يمكنش ما تشبعش، ما يمكنش، كلشي بنين، ال qualité بزاف. صراحة هذا هو الاخر ديال ال vlog، ما كنتش ضارب له الحساب هكا، كان الجو قاصح بزاف. الحمد لله اللي وصلنا على خير. كنا عوالين نجلسو 3 ايام ساعة ما جلسناش. يوتيوب عفوي الصراحه، les vidéos كنت غير متشيلي فيهم، وحيت داير خاصني كل سيمانه نلوح فيديو، داكشي علاش ندير هذا. ما كنقلبش على الكماليه، كنتعلم حيت كندير كلشي لراسي. شكرا اخي اسماعيل على هاد المشي اللي مشينا مجموعين، و صراحة الله يرزقكم شي واحد بحال اسماعيل، بحال زياد، بحال منير، بحال محمد الحجلي. دراري اللي vraiment نقيين وبعداتنا الوقت، بالتالي كلشي ولا بقى بوحدو، ولكن العلاقة والقلب ديما مع القلب. احنا كنتعلموا، الله يسهل لكم الامور وتهلاو، شكرا. انا راه ال vlog déjà مونطيتو، والبارح صدفة جيت لافران، والله ما على بالي ندير هذا الفيديو دابا، وقلت علاش ما نكملوش. خلاص، اغلبية الناس ما عارفينش بانني انا هنايا فين كبرت في افران. راه فيها الثلج اللي بغى يجي. هادشي اللي كاين وخلاص. فكرت مزيان في يوتيوب ما نديرش كل سيمانه، حيت vraiment تياخذ الوقت. البارح العشية كاملة في التالي درت مونتاج ديال الدراوش. وواحد القضيه، نبقى نلوح، نبقى نهضر، نبقى نعطي بزاف د ال advices في les vidéos، ونبقى نلوح حتى les shortcuts في يوتيوب. عرفتي هاد البلاصة هادي شحال كانت عامرة بالماء واحد الوقيته؟ واه، الناس ديفرن هما اللي يعرفوها. هادشي كاين، غنخليكم مع شي لقطات في افران خفاف ونساليو الفيديو.